السلام عليكم اخواني الكرام، رانا هبطنا نشوفوا الاراء تاع الشعب الجزائري في المونديال هذا. شكون المنتخب اللي supporter، شكون المنتخب اللي فرح له كي خرج من الدور الاول. انا في ال marché يا فطومه، دوك تشوف يا فطومه هذيك المروكيه، دوك تشوف الشعب تاعنا شكون اللي supporter. حنا ماناش تاع فتنه، حنا نحطوا كلش في كيما يقولوا كلش بلاصتو. ربي يحفظكم اخواني، تابعونا. la Coupe du monde راك تتبعها؟ راني نتبعها كي supporter في المروك. المغرب؟ اه في المروك. Normal يديها ولا؟ Normal، ماذا بينا يديها واش ولا pays arabe. ولا ما supporter ش l'Espagne كي؟ اه l'Espagne ولا غالب علينا، حنا بعد علينا l'Espagne. حنا supporter الدول العربيه، وين هو المشكل؟ كاين مشاكل بين الحكومة ديالهم وديالنا، ما عندناش مشكل حنا معاهم. المغاربة حبابنا نحبوهم. هما يحبونا. يحبونا ونحبوهم المغاربة يا خويا العزيز. رانا خوا خوا، المغرب قادر يدير المفاجاة، la surprise تكون، parce que هذه بالون. يطيح البرازيل مع المغرب. ينجم يربحوا المغرب parce que كيلعبوا. Supporter انت البرازيل؟ مع المروك. مع المروك. مع المروك، ما يطيح مع البرازيل، وين هو المشكل؟ يا خويا يعطيك الصحة، بارك الله. يسلمك، ما يطيح. دولة إسلامية، وحنا بين الحكومة تاعهم وديالنا ما عندناش مشكل حنا. يدبروا راسهم. Normal. حنا الشعب، حنا خوا خوا مع المروك، اللي كان يفتحوا لنا المروك غدوة الصباح نكون تما. مروك. راك مع المروك. المروك. طاح مع الاسبان يعني يربح ولا؟ ان شاء الله نتمناو له، حنا نتمناو له victoire، mais مباراة صعبة. مع المروك انا. مع المروك. مع المروك. Au départ مع المروك انا. قدر يديها. ما يديهاش، mais يروح بعيد. يعني ما نقولوش يديها كاين مع الاسبان بالك. الاسبان يقدر يعدي. مع الاسبان يقدر يعدي. La Coupe du Monde نتبع غير المروك. المروك من يبدا والارجنتين. زيد. الارجنتين. ماذا بك المغرب مع الاسبان يربح؟ المغرب مع الاسبان تربحها 2-0. المغرب تربح. تربح 2-0. 2-0 تربحها وحنا مع بعض. تعاود تولي البلاصة هذه. ومن قلبك ت supporter؟ لا لا من القلب ومن عند العرب حنا وخاوه خاوه. هاد العرب. المروك طاح مع الاسبان. المروك طاح مع الاسبان، دوك زيد نشوفوا مع الاسبان بالك مليح المروك يدير شي حاجة. شكون supporter انت الاسبان ولا المروك؟ مع الاسبان المروك ن supporter المروك انا. وعلاه؟ ها parce que جرده. قلبك واش من équipe راهي supporter؟ انا ما نكذبش عليك، انا supporter المروك. وعلاه؟ Supporter المروك جيراننا واخوه في الاسلام، في العروبة، في الدم، في كل حاجة. وكيما supporter ونا هما supporter وهم حنا. Supporter ونا الخير بالخير، supporter ونا في la Coupe d'Afrique و supporter ونا في la Coupe du Monde، وشفناهم في les télévisions برا les data shows الفرحة on dirait الجزائر on dirait بلادهم، حتى حنا ردوا لهم الخير ديالهم، supporter هم برا المشكل. تسمى نهار وصلنا la finale حاطين les data shows في كل بلاصة. حاطين les data shows، شفناهم في السعيديه placé و فيهم partout في المروك كامل. وي supporter و فينا قلبهم. Supporter و فينا on dirait بلادهم ما يتلعب برا المشكل. حنا خاوه خاوه ن supporter وهم. ما عندناش مشكل معاهم. ما عندناش كيش ن supporter الكافر ونخلي المروك انا، كاينش منها هذه هي دي. و pourquoi pas ما supporter ش المروك؟ علاش؟ السبب علاش ما supporter ش المروك؟ حنا نشوفوا في les réseaux sociaux كاينين بالك بعض الفئات في المغرب يحوسوا يشوهوا الصورة بين الشعب الجزائري والشعب المغربي. هادو كما الدراري تاع الفيسبوك في المروك وفي الجزائر، هادو ما يفهموا والو. والو. هادو كم تاع الفتنة ما على بالهم بوالو، هكذا كيهضروا برك تاع الفتنة. سما عندنا الدم مع عندنا الدم، وهادو كيحبوا يتبعوا الفيسبوك ويحبوا يبانوا ال buzz ونطيح بركي، سما هكذا يهضروا باش يهضروا هادو. سما حنا الحمد لله كي خرجنا بالخرجه هذه، حنا ماذا بينا الشعب تاعنا نسمعوه يهضر كلام كيما هذا ما شاء الله. حنا ماناش كيما في الطومه هذيك تاعهم، عندهم في الطومه هذيك تخرج المارسيات. هذيك سما هذيك ربي يجيب لها الشفاء. هذيك سما حنا كي نشوفوها سما نبردوا بها، نديوها كوستو هكذا نشوها برك نضحكوا وخلاص، فهمتنا. كان بالك المغرب بالك يروح البعيد ان شاء الله، ان شاء الله يدير حاجة. كي يطيح مع l'Espagne supporter هو. Bien sûr، bien sûr، بلد عربي c'est normal. وعندك السنغال خلاف، السنغال. انا مع البرازيل على كل، انا من بكري نحب le Brésil. معليش اسيدي دوك نطرح عليك سؤال اخر. تفضل. البرازيل طاحت finale مع المغرب، شكون ي supporter الواخر؟ المغرب. تسمى تنزع هذاك. Bien sûr. الحمد لله. شنو كاين اولويات، كاين درجه القرابة، وهذه منين تروح؟ الاقرب ثم الاقرب. Bon البرازيل l'Amérique latine، المغرب الشقيقة تاعنا، ما نحكيوش على امور اخرى، نقعدوا في كيما نقولوا في المستطيل الاخضر، نشجعوها. ربحناها في ال Coupe d'Arabe. معليش اليوم نشجعوها هي وهذا هو. sûr supporter Maroc. ما تسيبورتيش l'Espagne؟ bien sûr. رانا مع المغرب والسينيغال وغانا، الا راحت غانا راحت اليوم. ربي ان شاء الله. المغرب طاح مع l'Espagne، شكون supporter انت؟ هذه باينة، حنا من المروك. مروك. كنا نهضروا دوكا، كنا خاطرنا السياسة حبيبي. مروك نسيبورتي مروك، ماذا بينا يروح والله العظيم. قادر يوصل demi-finale normal، les équipes ما كانش ولا والو. دوكا حنا نشوفوا la déclaration تاع l'entraîneur تاعهم كيقول لك عيش ما نلعبش la Coupe du monde، لما لا ما نلحقش la Coupe du monde l'équipe هذه، راه هو راه طمع. ان شاء الله يا خويا. واش supporter؟ supporter السينيغال اخويا زين. الله يبارك. تحياتنا السينيغال. والمغرب؟ المغرب يعجبني pour le moment، يعني قادر يدير حاجة. يدير ربح la Belgique، يدير كندا، يدير. وهاو طاح دوك مع l'Espagne، انت تسيبورتي؟ ربي ان شاء الله. ولا المغرب؟ سبليون ديب عطاهم جبل طارق بيناتهم. non، انت مع من قلبك؟ مع انا قلبي bien sûr مع المروك، bien sûr خوتنا، تحياتنا بزاف بزاف. وقادر يديها يعني؟ بربي ان شاء الله. بصح اكد لي على السينيغال. السينيغال. السينيغال مليح بزاف. ما شاء الله يا خويا. ان شاء الله يا رب. المهم كما يقولوا بلد افريقي ان شاء الله، عربي مسلم، المهم يديها. منتمي لينا ان شاء الله يا خوتي، خوتنا مروك خوتنا. واش supporter؟ واش supporter؟ مروك. ماذا بك؟ ماذا بك؟ عربي. حنا على النيف. على النيف تموت اخويا. باينة مع المروك. ماذا بك يعاود يروح شوية لقدام ولا؟ ان شاء الله ايوا. لا مع l'Espagne، supporter l'Espagne انت بالك. مروك. والو مروك. هي المروك كنت supporter في العرب كامل، ومن بعد كي راحوا قعدوا غير المروك، ماشي مشكل. مروك كيفاش supporter l'Espagne؟ محال. ياك عرب احنا في بعضنا ولا لا؟ عرب. سبحان الله العظيم، احنا مسلمين. بالك يروح لبعيد بالك. مال احنا متمنيين يروح لبعيد، سواء هو ولا السينيغال. والسينيغال لو كانت جزء من الانجليز راح دير حاجة. المغرب كيتلعب معاك. المغرب هو القلب يميل ليهم normal، بلا عادة ولا والو، بلا ما وانا مش من لعبه تاع خوا خوا وعدا وعدا. وانا كرياضي تتهضر لي من الناحية الرياضية. نعم. اني كي نشوف المغربي يلعب وزياش كيما ماركا البيت البارح، ماذا بيا زيد يماركي 10 هكذاك. سمح، ما باش نبينوا لهم باللي ما نبغضوا ما والو. احنا نحبوا كره القدم.